بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أول فيديو نبدأ نعملها على الإلكترونيك، وكإكزرسيس حبيت نبدأ بان كلينيوتمون نتاع دي ديود ليد. دونك هذا الشيما. الشيما فيه دونك في كوم اليمونتاسيون عندنا بيلة 9 فولت. دونك اليمونتاسيون بون بيلة 9 فولت نوريكم بعد الشيما. Deux diodes, donc le diode, deux résistances, deux transistors et deux condensateurs. L'effet نتاع الكلينيوتمون الكل يكون لنا معناتها الديشارج والشارجمون نتاع لي كوندونساتور. كي يبدا الكورون يمشي باغ اكزومبل لنا كونفونسيونيل يمشي من البلوس تعدى على الديود يشعلها، بعد يتعدى على الترانزستور كان فما ان بتي كورون لنا دونك يخليه دونك معناتها يمشي. دونك هذا الكوندنساتور لي زيليكترون معناتها يخرجوا منه باش يحاولوا يمشيو للبارتي الاخرى اللي هي هذيا. دونك لان يبدا يديشارجي ويشارجي الشيره الاخرى الكوندنساتور ويخلي الديود هذه دونك تشعل. يعني فوا هذا معناتها صار وصل للماكسيموم تاعو باش يولي الكوندنساتور الاخر هو اللي ياخذ الرولي. دونك تولي الديود هذه هي اللي تشعل، هذه تطفى خاطر ما عادش فما كورون يتعدى. هذيا تولي تشعل ولين يوصل زادا كيف الشارج، وتبدا كي تتبدل معناتها من وحده لوحده، خاطر هذايا كي تشارجي هذه ديشارجي وتقعد تبدا الكلينيوت هكا. انا عملت الشي مع البريد بورد. دونك هذا البريد بورد comme alimentation, donc 9 volts. Je نشوف هاولي donc 9 volts. خذيت هذه كم اوتي معناتها داليمونتاسيون. نجمو نعملو واحدة بيلة معناتها عادية دونك ولا نتاع بيلة عادي. دونك عاودت حطيت الشيما كيما بالضبط كيما الشيما اللي موجود لنا حطيتو على البريد بورد. دونك عندك الديود هذه en parallèle لنا دونك en parallèle عندك الديود هذه مع الريزيستانس هذوما بعد الديود. حطيت ترانزستور دونك وين الترانزستور، هاي لي ترانزستور et les condensateurs زوز. دونك ترانزستور ليد ترانزستور كوندنساتور. دونك يتشارج هذا، هذه تطفى تشعل هذه كامل يتشارج هذه انسي دو سويت تمشي هكا. دونك نحل شوفوا الريزولتا كما شفتوا. دونك كلينيوتمون غادي يصير نورمالمون كي نزيد ولا نقص في كومون دير الكاباسيتي نتاع نتاع لي كوندونساتور الكلينيوتمون يا يقوى يا يضعف، معناتها في الانترفال يا تزيد يا تنقص. دونك هذا كوم بروميي معناتها شيما حبيت نطبقو، ان شاء الله ينفعكم، و للقاء. السلام عليكم.